السلام عليكم متابعيني، شلونكم؟ ان شاء الله كلكم تكونون بخير. اليوم الفيديو مالتنا راح نسوي review عن ست البيت ماركة كوكلي. ست اشياء بجهاز واحد، ست خدمات تقدر تقدم لكم اياها ست البيت ماركة كوكلي بجهاز واحد وبوقت كلش قصير. اولها الخلاط. هذا الخلاط يجيكم زجاجي، والزجاج مالته كلش ثخين، شي كلش quality ماله راقي. اضافه لهاي للعجانه مالته، الطاسه مالتها تجيكم stainless steel، والدشالي مالتها كلها من الفولاذ مصنوعه. هسه اشوفكم اياهن. طبعا حتى هذا المشبك مالتها مصنوع من الفولاذ، مو مثل الباقي اللي تشوفين بيهن بلاستيك. الخامات مالتها كلش راقيه، طبعا ال quality مالها كلش كلش top. تجيكم همينه ب10 سرعات، شوفوها بنات. واضافه لهذا جاية بيها ميزة جديدة اللي هي محضرة الطعام للخضروات. شوفوا هسه اني ثرمت بيها الخيار شلون صار عندنا هالشكل، وعندنا هاي الثاني، القطاعه الثانية هم راح تشوفوهن طبعا كلهم بالفيديو، وهاي القطاعه الثالثة اللي هي تكون الناعمه. وبي تجي بيها همينه المثرامه مالت اللحم، هاي اجزاء المثرامه مال اللحم مثل ما تشوفون بنات، كلهن مصنوعات من الفولاذ. وتجي همينه ثلاث رؤوس، هاي المثرامه الناعمة وهاي الوسط وهاي الخشنه. وتجيكم همينه وياها هاي الاداة اللي ندخل بيها اللحم او المادة اللي نثرمها، وهذه تفيدكم بالكبه وتفيدكم همينه بالصوصج او الممبار من تحشون بيها. وتجيكم وياها هذول همينه بيها استفاده بالممبار والكبه وهاي الشغلات. ومثل ما قلت لكم المواد مالتها القطع كلها مصنوعة من الفولاذ. اضافه الها هالمرة جايتنا بيها شغله كلش حلوه، تقدرون تسوون بيها المعكرونه. اذا تريدون نوعية معجنات جديدة راح تسووها، تجيكم بيها اشكال كلش حلوة للثرم مالها. هنا هاي تطلع لنا شرايط، تطلع لكم هيجي اشكال، بيها ست اشكال مختلفه. وعندنا هاي القطعة اللي تجينا هذه بنات راح تفيدكم كلش بالكعك او البيتي فور من تريدون تسوونه، راح تعطيكم هاي النقشات الحلوة بيها، شي كلش حلو ومرتب. هسه اني سويت بيها العصير مثل ما شفتوا بالفيديو، سويت بيها العفو سموذي. وهنا العجين مالتنا شلون عجينه تخبل صارت عندنا، راح نسوي بيها فطاير مالت الجبن. وهنا السلطة صارت عندنا جاهزه. كل هذا تلقوه عند ست البيت للأجهزة الألمانية. الجهاز ألماني بضمان مدة سنة، المحرك ماله نحاس، شغلها كلش راقي ومرتب، بها ثباتية قوية بحيث من نعجن ما راح نحضن الجهاز حتى ما يتحرك، لا راح نعجن احنا وبكل راحة لأن الجهاز راح يبقى ثابت ما راح يتحرك. وتقدرين كل هاي الأشياء تسويها بنفس الوقت. ويجيكم فوقها إضافة كتاب الطبخ اللي بيه أكثر من كومو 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 وصفات تجيكم كلش حلوة، راح تقدرون تطلعون من عندها وصفات حيل حلوة بما انه جاينا رمضان. شوفوا بنات في كمية وصفات كبيرة كلش هواي، وتعلمكم على شغلات كلش حلوة ومرتبة، تقدرون تستفادون من كتاب الطبخ همينة. فهاي الماركة مال كوكلي ست البيت رهيبة. كل الأجهزة اللي على ال counter شيليها وخلي ماركة كوكلي بمكانها، كلش راح تعجبكم. هذا الجهاز الحلو تقدرون تحصلوه من ست البيت للأجهزة الألمانية. عنوانهم بغداد، شارع الظلال، قرب تقاطع المعارض. كل الأجهزة اللي موجودة عندهم خاضعة ضمان حقيقي مدة سنة من تاريخ الشراء. بصندوق الوصف راح أخلي لكم كل صفحاتهم، تقدرون تتواصلون وياهم.